السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على توسيفان. هاد توسيفان كيتستخدم لعلاج الحساسية، الحمى، كذلك نزلة البرد، العيون الدامعة والحكة في الحلق أو الجلدة، التهابات مخاطية الأنف، الربو القصبي، كذلك يعني الربو القصبي الخفيف والمزمن، ضغط الدم يكون منخفض، كذلك مزيل لاحتقان الأنف أو انسداد الأنف، التوتر في العين كذلك كيحيدو هاد التوسيفان، وكذلك مزيان نزلة البرد والحمى. بالنسبه للموانع ديالو يعني ما كنستخدموش هاد الدواء الا كانت عندنا حساسيه لاحد المواد الموجوده فيه، حيت الماده الرئيسيه فيه راه كاين في الهيستامين. كذلك الاحتياطات هو انه الناس اللي عندهم صعوبه في التبول واللي عندهم نزلات يعني برد شديده او نزيف في المعده، الناس اللي عندهم التهاب الشعب يعني الهوائيه ما يستخدموش، كذلك اللي عندهم انسداد الرئوي المزمن يعني حنا كناخذوا هاد الدواء في الحالات الخفيفه اللي نقدروا نعالجوها بدون سميتو ما عندناش شي امراض ثانويه، عندنا غير الكحه ولا جاتنا يعني صافي كناخذوا هاد الدواء غادي يعالج لنا. اما الا عندنا شي مرض قبلي يعني مزمن فنتمناو ما ناخذوش هاد الدواء، يعني الافضل ما ناخذوش هاد الكينه هادي. بالنسبه التدخلات الدوائيه يعني الناس اللي كياخذوا شي كينه يعني كاع خداو هاد السيرو او هاد الاقراص كياخذوا شي كينه اخرى يخبروا الطبيب او الصيدلي باش يقول لهم واش ياخذوها معاه او لا، باش ما يكونوش تفاعلات دوائيه، يعني هاد الدواء فيه هاد الماده ونفس الماده كاينه في هاد الدواء راه كيوقعوا تفاعلات ويقدر يدي بنا الصحه ديالنا. بالنسبه للمحلول السائل ف 125 ملل كناخذوا. الاشكال الدوائيه اللي فيه كاينين اقراص وكاين السيرو كذلك، والطبيب يوصف لينا او الصيدلي كيقول لنا شنو ناخذ، واش الطبيب واش ناخذ اقراص او السيرو. كذلك نتجنبوا مهدئات، وحنا كناخذوا هذا الدواء هذا نتجنبوا الكحوليات والمهدئات. بالنسبه لظروف التخزين راه ديما بعيدا عن الحراره، بعيدا عن الاطفال، بعيدا عن كل شيء، ما نخليوش للاطفال الصغار. بالنسبه للاعراض كما قلت لكم راه كيدير النعاس والدوخه، وهذا كيفتح كاع الشهيه بعض المرات، يعني يعني حسب كل شخص، فهمتي. الناس الكبار ما يشربوهش حيت راه كيدير الدوخه والتعب، كيرخي هاد التوسيفان. المهم نتمنى نكون فدتكم، وهذا هو الموضوع ديال اليوم، وشكرا الى موضوع اخر ان شاء الله.